نحن البوصراء. لماذا لم تضع أسئلة المقابلة بنفسك؟ وما فيش أي خوف. حافظ على حياتي فأنا مصدر رزقك. مرحبا متابعي قناة رضوانيات. في فيديو سابق تحدثنا عن علاقة الشاعر الكبير عبد الله البردوني بالإمام أحمد، وبناء على طلبات العديد من متابعينا قررنا أن نوسع موضوعنا ونتحدث عن علاقة الشاعر البردوني رحمه الله مع أبرز حكام اليمن. مواقف وحكايات أعدكم أن الكثير منكم لم يسمع عنها من قبل، وستكون على شكل سلسلة متتالية نسرد لكم فيها مواقف البردوني مع ثلاثة حكام، وهم الرئيس علي عبد الله صالح، والرئيس إبراهيم الحمدي، والإمام أحمد يحيى حميد الدين. فهيا بنا. دعونا أولا نستكمل ما بدأناه في الفيديو السابق، ونسرد لكم هنا مواقف أخرى للشاعر البردوني مع الإمام أحمد حتى تكتمل الصورة قبل أن ننتقل لمواقفه مع الرؤساء المذكورين. بعض التعليقات عتبت علينا أننا لم نشر إلى أبيات المديح التي قالها البردوني في الإمام أحمد، وهنا نقول لهم تعالوا نقص عليكم حقيقة واحدة من القصائد التي تسمونها مديحا. في سنة 1958 وفي احتفالات الإمام أحمد بعيد الجلوس، قيل للإمام أحمد أن عبد الله البردوني لديه قصيدة بهذه المناسبة، فقال لهم الإمام أصعدوه ليتلوها على مسامعنا، فصعد البردوني وألقى قصيدة بعنوان عيد الجلوس. هذه القصيدة يا جماعة الخير مكونة من 32 بيتا، بدأها البردوني ب6 أبيات فقط تتضمن ما يشبه المديح، والتي يقول في مطلعها: هذا الصباح الراقص المتأود، فتن مهفهفة وسحر أغيد، ومباهج ما إن يروقك مشهد، من حسنه حتى يشوقك مشهد. فابتسم الإمام وارتاح لهذه الأبيات، غير أن هذا الارتياح لم يدم طويلا، فما إن بدأ البردوني بالبيت السابع حتى تلاشت تلك الابتسامة من وجه الإمام، إذ يقول البردوني: عيد الجلوس أعر بلادك مسمعا، تسألك أين هناؤها هل يوجد، فيما السكوت ونصف شعبك ها هنا، يشقى ونصف في الشعوب مشرد، يعيد هذا الشعب ذل نبوغه، وطوى نوابغه السكون الأسود، للشعب يوم تستثير جراحه فيه، ويقذف بالرقود المرقد، ولقد تراه في السكينة، إنما خلف السكينة غضبة وتمرد. لتتوالى بعدها أبياته اللاذعة حتى نهاية القصيدة. في موقف آخر يقول البردوني: كنا مجموعة كبيرة من الطلبة البصراء أي العميان ندرس في المعهد العلمي بصنعاء، وكانت لنا منحة نقدية كل شهر من الريالات الفرنسا العملة الفضية آنذاك في اليمن، وكان المحاسبون أو ما يطلق عليهم القباضون يسرقون من معاشاتنا كل شهر حتى ضقنا بهم ذرعا، وقررنا أن نشكوهم للإمام، وبعد محاولات تمكنا من الحصول على الموافقة بلقاء الإمام، واتفقنا نحن البصراء أن نكلمه مباشرة عن مشكلتنا، ولكن على شكل نشيد ننشده أمامه نقول فيه كالتالي: يا مولانا نحن البصراء جئنا إليكم نشكو القباضون. يا مولانا نحن البوصراء جئنا إلى آخر النشيد. يقول البردوني: هنا انفجر الإمام أحمد ضاحكا، ولكنه انصفر من أولئك اللصوص. في شتاء 1953 شارك البردوني ضمن وفد يمني إلى السعودية للتعزية في وفاة الملك عبد العزيز آل سعود، وللمشاركة في إحياء أربعينيته، حيث أبحروا من الحديدة إلى جدة واستقبلهم الملك سعود. وفي الحفل ألقى البردوني قصيدة اعتمد فيها أفكار فلسفة الموت والحياة، وأوضح أنه في تلك الزيارة تعرف مع الوفد إلى معالم المملكة وأدوا مناسك الحج، وبعدها عاد البردوني إلى اليمن وتزوج بزوجته الأولى.
في العام التالي 1954 زار الملك سعود بن عبد العزيز اليمن بعد 8 شهور من توليه العرش خلفا لأبيه الراحل الملك عبد العزيز. استقبله الإمام أحمد في صنعاء وطلب من البردوني أن يلقي قصيدة ترحيبية تليق بتلك المناسبة. الغريب أن الشاعر المتمرد عبد الله البردوني في تلك القصيدة لم يشر إلى الملك سعود أو إلى اسمه أبدا طوال القصيدة، ولم يبالغ في مدح الإمام. كان من ضمن الذين يستمعون له الأمير محمد ابن الحسين، وهو أحد أمراء آل حميد الدين. أعجبته القصيدة، إذ أن هذا الأمير كما يصفه البردوني كان يحب صدق القول والعمل ويكره البهرجة والتطبيل الزائد. بمجرد أن انتهى البردوني إلقاء قصيدته قام إليه الأمير محمد بن الحسين وقبله بفرح في وجهه وصدره، وأعطاه كيسا من القش يحتوي على 1000 ريال فرنسي. 1000 ريال يومها مبلغا كبيرا جدا. يقول البردوني: أخذت ذلك المال وعدت إلى كوخي في باب السبح وأغلقت على نفسي وقمت بعد تلك الريالات، فوجدتها تزيد عن 1000 ب3 ريالات. وبعدها بيوم سافرت إلى القرية وأعطيت أمي وأبي معظم المبلغ ووزعت الباقي على أختي وآخرين. يصف البردوني أوجاعه حينها ويقول: ما كان من أمي وأبي إلا أن انزعجوا من توزيعي للمال على الآخرين بدلا من إعطائه كله لهم، وقالوا لي: والله إن إحنا يوم زواجك عند وصولك ياسين صبينا قعدة النص كلها. وقعدة النص هي وعاء فخاري يشبه الجمنة يوضع فيها السمن كأهم طعام يتناوله الميسورين في زمن كانت المجاعات ملازمة لليمنيين. يكمل البردوني ويقول: أخرجني أبي إلى خلف سور القرية فاختلى بي وفاجأني بصفعة عنيفة على وجهي حتى سقطت العمامة من رأسي، في الوقت الذي كانت فيه أمي تقول: أيوة، خبأت الريال تحت ركبتك وهات يا صرف لمن راح ولمن جاء، وكان اللازم أن تسلم إلينا كل اللي كان معك، إحنا الذي ربيناه وعلمناه من جهلك. ثم عادت وقالت: والله إن إحنا صبينا يوم زفافك قعدة النص كلها. يقول البردوني: لا تريد قعدة النص هذه أن تتركني وحدي للمواجع. دعونا هنا نشير لكم إلى أن البردوني رغم أنه سجن في سنة 49 بداية عهد الإمام أحمد بتهمة تأييد ما سمي بثورة الدستور وبتهم أخرى كيدية لثقها له بعض النافذين في ذمار، إلا أن موقف البردوني من اغتيال الإمام يحيى ومن حركة 48 في الحقيقة كان موقفا مختلفا وأكثر سموا من غيره، وهو ما ذكره أكثر من مرة سواء في كتبه أو في مقالاته وحواراته الإعلامية. سنختصر لكم أهم نقاط اعتراضاته على تلك الثورة وما حدث فيها. يقول البردوني في حوار أجراه معه سامي غالب: في الحقيقة وجدت أن ثوار 48 أزالوا من هو معروف وأحسن وهو الإمام يحيى، وجاءوا بواحد غير معروف ولا يبدو أنه أحسن، ويقصد هنا عبد الله الوزير. هذا الوزير يقول عنه البردوني أنه لم يكن سوى رجل حرب قاد حروبا كثيرة دوخت ب20 منطقة يمنية. وعن موقفه من قتل الإمام يحيى يقول البردوني: 5 من رجال القبائل المسلحين يقتلون رجلا مسنا تحت 90 وليس له حارس، ويرافقه فقط 2 من أحفاده ووزيره العمري وابن قلالة، ولم يكن معهم سوى بندق واحدة فقط. ثم استطرد قائلا: يقتل رجلا أعزل وطاعنا في السن، والله إن هذا عمل لا يخلو من شناعة. وأضاف قائلا: هناك عرفا مقدسا يقول أن الذات الملكية مقدسة ولا يجوز إهانتها، واستدل على ذلك ما جرى للسلطان عبد الحميد في اسطنبول عندما تم سجنه ولم يتم قتله، وكذلك الملك فاروق في مصر هو الآخر لم يقتل وإنما جعلوا ابنه ولي عهد ووضعوا وصاية عليه، وبعد 11 شهرا أعلنوا الجمهورية. وأضاف: هذا عرف سائد لدى الجميع إلا عند أصحابنا، فقد كانت الثورة عندهم مجرد 5 طلقات يودعونها في جسد إمام طاعن في السن ويترك جثته ملقاة هناك للريح والشمس. حتى أن الإمام أحمد استعطف القبائل بهذه اللهجة عندما كان يقول: قتلوهم وتركوا جثثهم تحت شمس الضحى وريح الأصيل.
وهذا العرض هيج الناس كما يقول البردوني، حتى أن النساء كما يحكى خرجن وطلبن من الرجال أن يخلعوا العسوب ويلبسوهن إياها إذا لم يأخذوا بثأر الإمام يحيى. أما النقطة الأخيرة هو اعتراضه المسبق على دستور 48، إذ وصفه البردوني بأنه مستنسخ من دستور جماعة الإخوان المسلمين في مصر، كتبه للثوار حقنا الإخواني الجزائري الفضيل الورتلاني وقاموا بالتوقيع عليه. أحبائي متابعي قناة رضوانيات، انتظرونا في الأسبوع القادم إن شاء الله مع فيديو مميز نسرد لكم فيه قصص ومواقف مثيرة للبردوني مع نظام الرئيس إبراهيم الحمدي ثم مع نظام الرئيس علي عبد الله صالح، فكونوا بالانتظار.